من هالاغراض اللي موجودة هون لازم تعرفوا لوين رايحات. ما شاء الله، السيارة اندكت دك. ايوه، بدنا نسوق هيك كل الطريق، دعونا. هلا بدنا ناخذ لاسينات هيك تشكيله فواكه مشان هيك نطلع قلبها فيه ان شاء الله. بما انها اثرت الدواء على الاكل، اخذنا لها معنا وجبة غداء لها ولا؟ حسين، ايش جايبين لك غير هذول؟ في شيء غير هذول؟ اسمع، ابشري والله. تعال شوف لي هذا، هذا امسك لي هذا، هذا هلا هذا اول شيء لها. شو هذا يا سينات؟ شو هذا؟ شو؟ وتر. الله. الله يعينكم ويقدركم. هاي، تعي يا اسينات، شوفي بهاي الكرتونه يا اسينات، تعرفي؟ احزري، يلا تعالي نشوف. اسينات، شو في عندنا غير السكوتر؟ تعالي، الله، طلع عندي، الله اكبر. افتح لها هذا اللي شفته على هذا التيك شو؟ توك. ليش هذا؟ هذا السينات، شو نكتب؟ جزاكم الله خيرا. الله خيرا، تفضلي. طبعا هاي كمان لمين؟ هاي الك، هاي واحد لاختك وواحد لاختك الثانية، تمام؟ كل بنت الها، انت عاد عندك هذا، كل بنت الها. وين الشاب؟ وين الشاب؟ والشاب شو له الشاب؟ هيك. الشاب هذا يا معلم. الله يقدركم على الله يبارك. الله يحميكم من كل مكروه. قلنا زلمة كبير ياخذ ساعة، الشاب مو عمره 14 سنة، ايه بده ساعة ما شاء الله. الله يبارك فيك. حلوة. صحيح؟ ايوه، الله يجزيكم الخير، كل شيء سام ويكتب اجركم ان شاء الله. ابو رامي حبيبنا، ان شاء الله اهل الخير ما قصروا معك. الله يبارك فيك. هاي الغاز، الماد، حتى شوادر مشان الخيم، مشان المطر. الله يبارك فيكم. إيه نعم. جزاكم الله كل خير. وهاي مبلغ مالي كفالة للدواء 4 شهور. الله إذا يبارك بدك بالشهر 100 دولار. ابدا. تفضل. 100 100 يعني. هاي. الله يبارك ان شاء الله 4 شهور ما تاكل هم الدواء. أنا الدواء. ايه، لك هون الدواء، تعال يا شيخ. فرحت بالالعاب، بس شوف شلون فرحت بالدواء اكثر من الله الالعاب. يبارك فيكم، جزاكم. انت فرحتي بالدواء اكثر من الالعاب؟ تعطيني فرصة ثانية. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. الله يرضى عليكم وييسر امركم ويفتح. هالبنت مرضية ما شاء الله، شوف رغم سنها يعني. شوفي هاي الكرتونه، يلا بسم الله، افتحي معي، يلا بسم الله. شو الدوايات. هاي مونة يا سينات كمان مشان تعبوا المطبخ كمان، صح؟ ما شاء الله، الله يجزيه الخير كل شيء ساهم بهذا العمل المبارك، الله يجزيكم الخير ويكتب اجركم ويبارك فيكم. الحمد لله خلصنا من موضوع الشتوية بالشوادر، ما ضلت نقط عن الخيام، المونه موجودة، الالعاب، الاسينات، كل شيء تامن. واهم شيء الدواء، الحمد لله الله رب يكتب العالمين. اجركم. هي حقها تسال، حقها تسال. شو هاد؟ كرتونة مسكره تخشرها. شايفين يا شباب؟ طلع. الا بدك تضيفيني يا اخي موز؟ سبحان الله، الكرم ليه؟ والجود، شايفين على الكرم؟ ليش بدك تضيفيني موز؟ لأنكم زفتونا أنا ولا أبوي. يعني يسلم يسلم، هاي الي ولك، شو رايك؟ خذ انت الاكبر، الله يعزك. حسينات، طعميني انا بس لقمة، بس طعمي. بس لقمة هو واحدة. حرام. بس. اسلم والدين، صح صح، اعطيني موزي بس. لك حتى عم تضيفنا موز لانه جبنا دواء لابوها، مو لانه جبت الاغراض كلها، لانه جبنا دواء لابوها. الله يسعدك، الله يسعدك. من الحب آمنا سنحييه ولن يفنى.